السلام عليكم جماعة، هذا c'est un live très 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 spécial، un live en particulier لوليدات حومتي، وليدات راس العين surtout، اللي تفكرتها اليوم، فكرتهم بهذه الأغنية plutôt هما فكروني، فكرني خويا بغداد. هذه راس العين حومتي اللي فيها تربيت انا وفيها كبرت، ما بقاتش، هدموها، ils l'ont démolie، بقات غير des ruines هكذا، بقى غير تراب même pas. Donc le problème c'est que كيما قلت لخويا بغداد، غادي ولدي يقول لي وري لي بابا وين زدت، اش نقول له؟ ما عندي ما نقول له، نقول له غير تراب كانت هنا، هنا كانت سكنه وراحت. Donc نهديها لوليدات الحومه كاع اللي في راس العين، و le groupe les lions de راس العين plutôt، سبعة تاع راس العين الله يبارك. نهديها لخونا اللي يشرف على الصفحة تاع ال groupe اللي هو بغداد، نحييه تحية خالصة، تحية كبيرة خويا بغداد، خونا قاده، خونا قمري bien sûr، بوزيان وعلي جعفري ومحمد جعفري، ابراهيم داب، الاخ فلوح. فلوح si je me trompe pas c'était un voisin في la Glacière اللي نعرف، la famille فلوح اللي كان زين، كان كارلوس، كان هو اللي الله يرحمه كان صاحبي، هذا خوه. يا حسرة la famille باكو محسون، وليدات حومة، وليدات مصمودي، مصمودي والقعدة الزينة، سفنج ولا تاي، وليدات راس العين كاع en général، بليحيى، مغوفل، الزروالية، la Glacière. Sans oublier bien sûr حبيبنا l'artiste خونا سعيد، الشاب سعيد القديم، l'artiste qui existe toujours. D'ailleurs دار une très belle chanson على وهران. شكون اللي ينسى صغرو وينسى حومتو القديمة؟ شكون اللي ينسى صغرو، شكون اللي ينسى صغرو وينسى حومتو القديمة؟ الحومة والجيران والنخوة تاع زمان، كانت الحياة بسيطة وكانت الفرحة ديما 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 ديما. يا حسرة على ناس زمان، كانت النية والأمان، تبات مفتوحة البيبان والجار يعس على جار. كانت الحياة بسيطة وكانت الفرحة ديما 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 ديما. ديك الصورة مازالت في عيني ديال البارح، ذكريات كي كانت راس العين وكي ولات. شكون اللي ينسى صورو وينسى حومتو القديمة؟ نبكي على راس العين ونبكي على مول الدومة، نبكي على الجوارين وين حباباتك يا يما، نبكي على راس العين ونبكي على ولاد الحومة، نبكي على الجوارين وين وين حباباتك يا يما. الجامع، جامع اللي قرينا فيه الله يرحمك كان فقيه، فقيه بابا. عندنا الوالد toute une histoire، toute une histoire، je ne peux pas la chanter، ولا c'est un livre وقليل عليها. بناو لنا عمارات ما شفناهاش كي تبنات، بالخفرشات في ساسها مغشوشة، بناو لنا باطيمات ما شفناهاش كي طلعت، بالخفرشات الخطش في ساسها مغشوشة. شكون اللي ينسى صغرو وينسى حومتو القديمة؟ ما ينساهاش القبر وتبقى في عقلو. لودي ديك الصورة مازال في عيني غير البارح ذكريات كي كانت حومتي كي ولات. نبكي على راس العين، نبكي على ولاد الحومة، نبكي على الجواري وين حباباتك يا يما. منقدرش نكمل هاد الأغنية يا جماعة، سمحوا لي désolé، une autre fois إن شاء الله نخدمها. C'était juste pour faire plaisir à mes amis parce que راني خارج، c'était prévu نديرها لكم un peu plus tard، معليش افونسيتها شوية، خير البر عاجله، ومن بعد ندير لكم حاجة إن شاء الله نتقنها مليح ونديرها. Désolé، سلم على الجماعة كاع، الله يحفظكم، شكرا.